نحييكم على الهواء مباشرة من استديوهات 218 نيوز في البلاد. تكلمنا أمس على تصريحات وزير داخلية الوفاق المفوض فتحي بشاغة. فتحي بشاغة قبل ساعة تحديدا من حلقة البلاد أمس، يعني تقريبا الساعة 8 7:30، نزل تصريحه في بلومبرج وأمنيته أو تمنياته على الولايات المتحدة الأمريكية أن هي تدير قاعدة عسكرية في ليبيا، أو اقتراحها اللي هو اقترحها على الولايات المتحدة الأمريكية أن هي تدير قاعدة عسكرية في ليبيا عشان تواجه النفوذ الروسي. تكلمنا على الخبر هذا وعلقنا عليه، خذيناه بالقراءة وبالتحليل والرسائل اللي فيه بعد ساعة تحديدا من نشر اللقاء في بلومبرج مع فتحي بشاغة. وتوقعنا طبعا أو تنبأنا، وهذا شيء منطقي، أنه حيصير جدل كبير جدا على تصريحات فتحي بشاغة بخصوص أمنية القاعدة العسكرية الأمريكية في ليبيا. وفعلا صار جدل كبير جدا على مستوى النخب، على مستوى سياسي، على مستوى إعلامي، وحتى على مستوى قادة المجموعات المسلحة المتحالفين مع حكومة الوفاق. صار جدل كبير زي ما توقع الجميع، لأن الطلب أو الأمنية أو التمني هذا كان كبير جدا. وزي ما ذكرنا أمس والناس اللي تابعت معنا أمس، أن الولايات المتحدة الأمريكية ليبيا بالنسبة لها ما هيش أولوية. الولايات المتحدة الأمريكية، الأمريكان وترامب تحديدا، ما زالوا يشوفوا أن ليبيا هي مشكلة الأوروبيين، والأوروبيين هم اللي يتولوا حل المشكلة هذه. وهذا طبعا شفناه في برلين، وشفناه أيضا قبل برلين. يعني الاهتمام هو اهتمام أمني متواضع مع اهتمام سياسي بسيط أيضا من الولايات المتحدة الأمريكية. ليبيا ما هيش أولوية زي ما قلنا. لو كانت أمريكا تبي تفكر أن هي تواجه روسيا في أي مكان في العالم، ربما كانت أنسب ساحة هي الساحة السورية اللي تراجعوا فيها الأمريكان وقاعدين يديروا في إعادة انتشار في جميع الأحوال في كل المناطق اللي هم موجودين فيها في الشرق الأوسط، وقاعدين يحاولوا يعيدوا هالانتشار هذا إياه بحيث أنهم يقدروا يواجهوا النفوذ الروسي الصيني في المستقبل. طيب، إذن صار جدل كبير وجدل نخبوي وسياسي وإعلامي به الخصوص. طلع اليوم الساعة 2 في الظهر فتحي بشاغة وزير داخلية الوفاق المفوض ودار مؤتمر صحفي. الجميع طبعا كان يتوقع أن فتحي بشاغة ربما طالع عشان يفسر أو يبرر تصريحاته أو تمنياته في مسألة القاعدة الأمريكية أو اقتراح على الأمريكان أنهم يديروا قاعدة في ليبيا. لكن اللي صار غير متوقع. فتحي بشاغة ما ذكرش الموضوع هذا لا من قريب ولا من بعيد. نسينا موضوع القاعدة أو التمني على الأمريكان أنهم يديروا أو يفكروا في إنشاء قاعدة عسكرية لمواجهة الروس في ليبيا. وتكلم فتحي بشاغة في موضوع آخر مختلف تماما. فتح موضوع قديم جديد متجدد بالنسبة للملحمة الكبيرة اللي سيرة بين وزير داخلية الوفاق وبين المجموعات المسلحة اللي تنتمي تحديدا للعاصمة طرابلس. فتحي بشاغة في المؤتمر الصحفي قاعد يذكر في إنجازات أو اللي يصف فيه هو إنجازات لوزارة الداخلية في خلال ال10 شهور في خلال السنة اللي فاتت. من أول ما هو استلم وزارة الداخلية تكلم على فساد مالي طبعا ذكره من جديد. ولو يتذكر الجميع قبل 4 أبريل فتحي بشاغة تكلم على أن الميزانية صفر، ما فيش ميزانية تصل لوزارة الداخلية وتسيطر وتهيمن عليها المجموعات المسلحة اللي هي تنتمي تحديدا للعاصمة طرابلس. ذكر ودار فلاش باك وعودة تاريخية للمجهوداتهم اللي يديروا فيهن، وقال أن في من يحاول أنه هو يشوه. هذه طبعا أبرز العناوين العريضة في تصريحات فتحي بشاغة. قال في ناس قاعدين يشوهوا في عملنا وفي جهودنا وقاعدين يقوضوا في عمل المؤسسة الأمنية داخل العاصمة طرابلس، وسمى بالاسم تشكيل مسلح أو مجموعة مسلحة اللي هي النواصي، مجموعة مسلحة تنتمي للعاصمة طرابلس. هجوم كان من وزير داخلية الوفاق على مجموعة النواصي تحديدا، وتكلم كيف أن المجموعة هذه لها علاقة بمساومة الوزراء، وتكلم على أن مسألة خطف ضباط وخطف عسكريين مرتبطين بوزارة الداخلية ويعملوا تحت إدارة وزارة الداخلية تم القبض عليهم من خلال المجموعات المسلحة هذه، وأن هذا شيء غير مقبول. ووجه نصح للتشكيل المسلح النواصي، قال لهم ما تسمعوش كلام الناس، أمراءكم وضميرهم يقودوا فيكم نحو الهلاك، وضم ناس مستفيدين ماديا وإلى آخره، وما فيش داعي تسمعوهم، تعالوا عندنا نحن في وزارة الداخلية نحن نقدر نحتويكم وتمشي الأمور بشكل جيد.
بعض الناس المراقبين واللي تابعوا المؤتمر الصحفي لفتحي بشاغة انتقدوه في جزئية معينة. قالوا والله كلامه إيجابي عن مسألة المجموعات المسلحة وخطرها وكيف أن هي تقوض في الجهود الأمنية، هذا مش حد مختلف عليه. لكن المشكلة أن وزير داخلية الوفاق المفوض استثنى المجموعات المسلحة اللي هي تتبع لمدينة مصراتة، وكان الحديث كله على المجموعات المسلحة اللي هي تنتمي إلى العاصمة طرابلس. وهنا في اللي يبي يرجع شوي للتاريخ، يقول أساساً المجموعات المسلحة اللي هي موجودة في العاصمة طرابلس خضت شرعية وجودها بسبب المجموعات اللي كانت قبلها، اللي هي مجموعات تنتمي تحديداً لمدينة مصراتة ومجموعات إلى مدينة الزنتان بعد 2011 وفي 2012 لما صار صراع النفوذ بين المجموعات المسلحة داخل العاصمة طرابلس، أعطاه نوع من الشرعية للمجموعات اللي هي تنتمي جغرافيا للعاصمة طرابلس. الشباب اللي هم داروا تشكيلات مسلحة بعد التحرير بين قوسين وداروا مجموعات مسلحة أعطتهم نوع من الشرعية بحكم عاد أن هم من المدينة ويعرفوهم أبناء المدينة وأبناء الحي، يعني حتى من باب حتى البلا فيه ما تختار أو الشر فيه ما تختار أو تختار أهون الشرين. يعني شرعية المجموعات المسلحة اللي تنتمي لطرابلس في الواقع بنيت على العداء من الناس للمجموعات المسلحة اللي هي اليوم شكرها فتحي بشاغة وزير داخلية الوفاق المفوض. على كل حال، بعد المؤتمر الصحفي انتقلنا لجدل آخر ونسينا مسألة القائدة الأمريكية العسكرية ودخلنا في موضوع آخر اللي هو الخلاف المتصاعد داخل تحالف الوفاق بين وزارة الداخلية وبين مجموعات مسلحة تنتمي للعاصمة طرابلس، وهو خلاف بالمناسبة قبل 4 أبريل. لو نديروا جولة ونشوفوا ردود الأفعال على مستوى النخب والناس اللي هم علقوا سواء على تصريحات فتحي بشاغة بخصوص تمنيه على الأمريكان أنهم يديروا قاعدة عسكرية، أو تصريحات فتحي بشاغة في مؤتمر صحفي اللي كان الساعة 2 في الظهر وحديثه عن المجموعات المسلحة بعينها وتنتمي للعاصمة طرابلس. نديروا جولة ونشوفوا في السوشيال ميديا كيف كان المزاج العام وكيف تعاطوا مع تصريحات فتحي بشاغة بين أمس وبين اليوم. الرد طبعا بالنسبة للمؤتمر الصحفي اللي كان اليوم جاء طبعا وبالطبيعي أنه هو حيجي رد فعل من النواصي. تشكيل المسلح بتاع النواصي ردوا على فتحي بشاغة السلام عليكم تنويه، ويعني يبدو أنها هي رسالة للرأي العام الليبي: لا زالت قواتنا في جميع المحاور تلقن العدو دروس في القتال ولن نخذل دماء الشهداء. كل ما حدث اليوم هرطقة إعلامية لم ولن نلتفت لها، مدافعنا وسلاحنا جاهز لصد العدوان في أي وقت ولن نقف مكتوفي الأيدي. هذا طبعا رد من النواصي على المؤتمر الصحفي لفتحي بشاغة. ننتقلوا لي القيادي المهم والبارز جدا في النواصي واللي هو مطلوب عند النائب العام واللي أيضا ذكرت في حقه مذكرة حمراء في الانتربول، الصندوق محمد البذراع محمد الأزهري. يجب فتح تحقيق في وزارة الداخلية ومعرفة الآلية التي تم تكليف الخونة زي ما هو يسمي فيهم والمتآمرين على طرابلس بعدة مناصب حساسة في الوزارة، ويجب مساءلة وزير الداخلية بصورة شخصية. كان هذا كلام الصندوق. في ردود فعل ثانية وهي متضامنة مع وزارة داخلية الوفاق ومع فتحي بشاغة، وكان رد الفعل من لواء الصمود على صفحتهم الرسمية. لواء الصمود اللي هو يتبع صلاح بادي اللي مدرج اسمه في عقوبات مجلس الأمن وعليها عقوبات دولية. 80% من القوات المدافعة عن العاصمة و100% من القوات المرابطة في محاور سرت من مصراتة وزليتن وباقي مدن الأحرار تقف مع وزير الداخلية الليبي فتحي بشاغة قلبا وقالبا، والذي لا يعرف هذا الثقل أنصحه ألا يطعن في الرجال إلى آخره. هذا كان الصمود. هذين طبعا تصريحات كلها جت في إطار الرد ويعني ردود الأفعال على المؤتمر الصحفي بتاع وزير داخلية الوفاق المفوض فتحي بشاغة. نرجع من جديد لمسألة التمني أو أمنية أو الطلب متاع فتحي بشاغة أن تكون في قاعدة عسكرية أمريكية يواجه بها الأمريكان روسيا في ليبيا. في إدراج مهم للأستاذ عبد الحفيظ غوغا نائب رئيس المجلس الوطني الانتقالي سابقا، الأستاذ عبد الحفيظ غوغا معلق على الموضوع، يقول أن العرب عموما يغازلون أمريكا ويطلبون ودها سرا وعلنا يهرعون إلى ربيبتها في المنطقة إسرائيل إرضاء لها وتوسلا لعلاقة جيدة معها، ويتمنون تدخلها ويناشدون دعمها ولو بكلمة من رئيسها كما يصفه البعض من أبناء جلدته، حتى وإن كانت سياستها التخلي عن اتخاذ المبادرة في بعض الشؤون الإقليمية. المنشور طبعا موسع ومتوسع فيه الأستاذ عبد الحفيظ غوغا. يقول: وذكاء من ابتليت بهم بلادنا ونصبوا عليها يصور لهم أن الحل لما ورطون فيه من أزمات يكون باستدعاء أمريكا، فهذا يطالبها علنا بحمايته من خلال منحها قاعدة عسكرية، وذاك من عاصمتها يطالب باتخاذ موقف قوي ووضعها حد لإرسال تركيا للعتاد والإرهابيين إلى ليبيا. إذن هذا جزء
رأيي للأستاذ عبد الحفيظ غوغا اللي يشوف لنا يعني الاستنجاد بأمريكا هذا يعني ما هوش خيار استراتيجي وشيء تعودنا عليه. نمشي أيضا للدكتور سالم الهمالي المهتم أيضا بالشأن السياسي. الدكتور سالم الهمالي علق على الموضوع بجملة واحدة: لا للقواعد الأجنبية في ليبيا، نريد وطن حر مستقل. طيب نمشوا لقيادي آخر في العاصمة طرابلس، أيمن بوعرقوب. أنا بنسمع الكلام تمام، وكلمت جماعة النواصي، يعني يعلق طبعا على مؤتمر صحفي بتاع بشاغة، كلمت جماعة النواصي بيروحوا توا سيتم تكليف شرطة النجدة ومركز الأوسط بمحور الخلة وعين زارة، وزيد هالخلاطات يعني إدراج تهكمي. حافظ الغويل المقرب من تحالف الوفاق، مهتم بالشأن السياسي، محلل سياسي يعني ومقرب من تحالف الوفاق، يقول إقامة القواعد العسكرية الأمريكية راهو ماهوش بالعزومة. ننتقل إلى قيادي آخر في مدينة مصراتة تعليقا على تصريحات فتحي بشاغة، والهنا التصريح طبعا لا علاقة بالقاعدة الأمريكية أو الأمنية فتحي بشاغة. شن علاقتك تأذن أو تعطي قاعدة أمريكية؟ أنت ألها بوزارتك، مالكش علاقة بأعمال الحكومة، هذا اختصاص الرئيس، أنت غير أمن الساحلي بس، لو نجحت درت إنجاز، وأنت كل مرة طالع برا الطريق يا مفرط في الوطن، تفريط خسارة. على كل حال هذا كان جزء، ما نبغاش نطول واجد في مسألة الإدراجات، يعني تعطيك فكرة عن المزاج العام للناس اللي هم تلقفوا تصريحات فتحي بشاغة، سواء لقاء في بلومبرج أو مؤتمر الصحفي اللي كان الساعة 2 في الظهر. إذا نحن قاعدين نشوفه في خلاف متصاعد، وهذا مراقبين واجدين متابعين واجدين تكلموا عليه، وقالوا أن الوضعية تحالف الوفاق اللي يضم الطيف الواسع هذا كله اللي مصالحهم تختلف، المستقبل حيكون مظلم في مسألة التحالفات، لأن هي تحالفات مرحلية. تحالفات مرحلية تجمعها مصلحة مؤقتة اللي هي طبعا مصلحة قتال الجيش الوطني، ويعني تتعارض مصالحهم مع مصالح أو مشروع الجيش الوطني أو رؤية الجيش الوطني لحل الأمور. نطلع من القصة هذه ونمشوا إلى مواضيع أيضا مهمة، ونحن قاعدين نتابع معكم في الأمور، معركة طرابلس أول بأول، ونتابع طبعا في التداعيات السياسية لمعركة طرابلس على مستوى إقليمي وعلى مستوى دولي، ولكن خلينا في الواقع. نبغى نمشوا إلى تصريحات للناطق باسم القائد العام للجيش الوطني اللواء أحمد سماري. بالمناسبة 9:30 حيكون في مؤتمر صحفي استثنائي اللواء أحمد بعد ربع ساعة، نشوفوا شنو هو الجديد عنده. ولكن تصريحاته لها علاقة الآن بمصراتة ولها علاقة بمسألة السلاح اللي يجي ويوصل 24 ساعة. نقرأ لكم الخبر، خبر القيادة العامة على لسان اللواء أحمد مسماري: رصدنا وصول شحنة أسلحة ومعدات عسكرية من تركيا إلى ميناء مصراتة في اختراق علني للهدنة. إذن الجيش الوطني قاعد يعلن للجميع أن راه في سلاح معدات عسكرية تصل من تركيا إلى ميناء مصراتة، طبعا بحسب القيادة العامة للجيش الوطني. الموضوع هذا يمشي بينا لموضوع أهم ولقصة مهمة صارت في الأيام اللي فاتت، كتبت عليها نيويورك تايمز وكتبت عليها صحف إيطالية وتكلم عليها الادعاء الإيطالي على سيرة السلاح اللي جاء بسفن إلى ميناء مصراتة. القصة هذه قصة مهمة جدا، وهذا أنا أقرأ لكم أشياء مهمة جدا، وقصة هذه هي من صحيفة نيويورك تايمز ومن الادعاء الإيطالي في مدينة جنوة تحديدا. اعتقلت السلطات الإيطالية قبطان سفينة شحن ترفع العلم اللبناني. تقول أنت شنو جاي بعد العلم اللبناني لإيطاليا، حتعرف بعدين التفاصيل. اعتقلت السلطات الإيطالية سفينة تحمل العلم اللبناني للاشتباه في تهريبها أسلحة إلى ليبيا، بما في ذلك دبابات ومدفعية، وفقا لما ذكره المدعي العام بمدينة جنوة الإيطالية. كلام هذا أول أمس. هذه قصتها، قصة السفينة هذه هي طبعا هي نموذج أو مثال لما قاعد يحدث الآن، الأنشطة العسكرية ووصول السلاح، كيف يوصل السلاح وكيف يمشي وكيف يجي وكيف يصل لطرابلس، كيف يصل للمجموعات المسلحة، وكيف يصل أيضا لتنظيمات أخرى زي مجالس الشورى إلى آخره. في سفينة، السفينة هذه طلعت من ميناء مرسين التركي. من المفترض أن رحلتها الطبيعية وين تكون؟ مفروض هي طالعة من ميناء في تركيا إلى جنوة الإيطالية، هذه الرحلة الرسمية. طلعت السفينة هذه يا سيدي الكريم من تركيا من ميناء مرسين، وبعدها طفوا أنظمة الرادار والإرسال وأجهزة الإرسال والاستقبال، طفوهن الطاقم بتاع السفينة، وتوكلت على الله السفينة واتجهت وما توقف إلا في طرابلس. حتعرف كيف عرفوهن التفاصيل هذه بعدين الطليان. وقفت في طرابلس، نزلت شحنات سلاح، دبابات، مدافع وأسلحة ثقيلة، والكلام هذا يوم 3 فبراير الجمعة.
وموجود في صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية اللي بيجي يدور ويطلع وياخذ الخبر بشكل أكثر توسع يعني. دبابات هاوزر ورشاشات وأنظمة دفاع جوي نزلا يوم الجمعة وين؟ في العاصمة طرابلس. المقرر بالرحلة الرسمية أن السفينة هذه المفروض ما كانش فيها أسلحة أصلا، المفروض طالعة من تركيا من ميناء متاع هذا مرسين التركي وتمشي إلى جنوة إلى إيطاليا وتشيل سيارات وتجيب سيارات. اللي صار كالتالي: في ضابط موجود في السفينة، الضابط هذا لما شاف الأمور بهذا الشكل يبدو أنه هو ما كانش في تنسيق، إضافة ما كانش في تنسيق مع الجماعة اللي اشتغلوا على مسألة تهريب السلاح وكان وجوده شكلي. المهم الضابط هذا طلب اللجوء، هذا هو اللي بلغ السلطات الإيطالية وقال لهم نحن راهو نزلنا في طرابلس ونحن جايين باتجاه جنوة. بمجرد ما وصلت السفينة إلى جنوة الإيطالية من جنوة تم التحفظ عليها، وأساسا المخابرات الإيطالية عندها معلومات من البداية أن السفينة هذه راهو مشتبه بها أن هي شايلة سلاح من تركيا لليبيا. طبعا الطليان يبغوا يشتغلوا، الطليان الآن قاعدين بصدد تطبيق نتائج برلين، بما أن الجميع يتكلم عن نتائج برلين أساسا منع تدفق السلاح إلى ليبيا. الأوروبيين قالوا داروا قرار قبل 4 أيام وقالوا نحن حنمنع تدفق السلاح بحرا وجوا، جسور الجو واللي يجي على البحر والأسلحة هذه كلها نحن حنوقفوها لليبيا عشان ينجح نتائج مؤتمر برلين، وهذا فيه قرار من مجلس الأمن. يعني الطليان في شغلهم هذا قاعدين مستندين أو ماشيين في ذراع قرار مجلس الأمن. تمام. اللي ذكر المعلومات هذه بالمناسبة اللي قاعد نقول فيهن الآن إن فيها سلاح وإنها وقفت في طرابلس وإنهم طفوا أجهزة الإرسال، قال رئيس الادعاء القضائي في مدينة جنوة فرانكو كوزي. الطليان قالوها، رئيس الادعاء القضائي في مدينة جنوة الإيطالية فرانكو كوزي هو اللي قال التفاصيل هذه، وإن الرحلة الرسمية ألغيت، طفوا أجهزة الإرسال ومشوين على طرابلس. قبطان السفينة شن اسمه يوسف طرطوسي، لبناني الجنسية، وتم اعتقاله ومعتقل إلى الآن، في منها تهمة تهريب الأسلحة، والتهمة الثانية أنه هو يؤثر على شهادة الطاقم اللي معه، لأن كلهم يخضعوا الآن للتحقيق وللاستجواب من اللي أعطاهم الأوامر وكيف يمشوا وكيف يشتغلوا. وإلى الآن طبعا المحامي بتاع القبطان لم يدلي بأي تصريحات، والكلام هذا كله ما نجيبه فيه من الادعاء العام الإيطالي في مدينة جنوة، وموجود في صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية. إذن مازال مستمر دعم الأتراك في خرق لقرارات مجلس الأمن القديمة، طبعا ما نحكوش عليها، لكن خلينا في الحدث المفصلي النوعي والتاريخي والمهم اللي هو برلين ونتائج برلين اللي الجميع يقول نحن نحترمها. مازال مستمر لعند الجمعة الماضية أنظمة رادار، أنظمة دفاع، ورشاشات ومدافع توصل على مرأى ومسمع الجميع، لكن وصلت طبعا هي لطرابلس، ولكن السفينة قاعدة موجودة الآن في الحجز عند الطليان ومفتوحة قاعدة القضية هذه، والطليان قاعدين الآن يحاولوا يضغطوا على الأتراك وقاعدين يبوا يشتغلوا شغلهم الطليان، خصوصا أن الأوروبيين وصلوا لرؤية مشتركة توحدت فيها الجهود في برلين، خصوصا الجهود الإيطالية الفرنسية اللي كانت متبعثرة ومتضادة، وكان دائما في تلاسن بين الطليان والفرنسيس بخصوص ليبيا، لعند ما صار التناغم في وجهات النظر أخيرا، وقالوا نحن من المفترض أن نمشي في نتائج برلين أفضل لنا خير من الروس والأتراك يديروا لنا مشاكل ويبدأوا يساوموا فينا بمسألة الهجرة إلى آخره. طيب توا أكبر تحدي عند الطليان على سيرة السفن والسلاح اللي يوصل، أكبر تحدي يواجه في الطليان الآن أو عائقين، روسيا وتركيا. روسيا وتركيا مشكلة حقيقية بالنسبة للأوروبيين، لأنك إذا تلاحظ رغم الخلاف الكبير بين الروس وبين الأتراك في ليبيا، لكن الشيء اللي وحد روسيا وتركيا دائما هي مسألة العداء أو كره الاتحاد الأوروبي أو الأوروبيين. ما بش نقولوا عداء يعني كلمة كبيرة، لكن نقولوا يعني علاقتهم ما هيش كويسة واجد مع الأوروبيين، وهذا يفسر الروس لما هددوا بفيتو في مسألة أن الأوروبيين بيديروا قوات حفظ سلام. الكلام هذا لما تم النقاش فيه في برلين كان في نوع من التهديد بفيتو روسي مستقبلي في قضية أن الأوروبيين يديروا قوات حفظ سلام أو يدزوهم بقيادة إيطالية. طبعا الأتراك أيضا كانوا موافقين الروس على الموضوع هذا إياهي، وفي رفض ضمني ورفض معلن للشغل اللي بيديروه الآن الأوروبيين في مسألة مراقبة تدفق السلاح إلى ليبيا في البحر الأبيض المتوسط، سواء من الروس أو سواء من الأتراك. يعني الشيء الوحيد اللي وحد روسيا وتركيا في ليبيا اللي مسألة إيش؟ العداء للاتحاد الأوروبي، محاولة أنهم يقوضوا مصالح الأوروبيين في ليبيا، على رأسهم طبعا مسألة الهجرة، والقضية الثانية اللي هي قضية الطاقة. وعلى سيرة السفن والأسلحة، هذا يمشي بينا لموضوع مهم جدا،
وكان لنا فيه سبق مهم جدا في قنوات 218. نحن نتكلم الآن، تكلمنا على قضية سلاح يوصل عن طريق سفن تزور في هويتها، مرة ترفع في عالم لبناني، مرة ترفع في عالم مش عارف شنو، مرة تجي سفن إيرانية عليها عقوبات أو مدرجة ضمن العقوبات الأمريكية وتدخل إلى البحر إلى آخره، والدنيا اللي حايسة هذه كلها. لو نرجع شوية من جديد لبداية الحلقة، اللي فجر الخلاف من جديد بين فتحي بشاغة ووزارة الداخلية الوفاق كانت مسألة استهداف الجيش الوطني لأهداف عسكرية زي ما وصفها الجيش الوطني في ميناء طرابلس التجاري، أو الشيء اللي اعتبره هو هدف عسكري الجيش الوطني وقتها. هذا هو اللي فجر الخلاف بين النواصي وبين فتحي بشاغة، ولو أنه طبعا هو خلاف قديم حتى قبل 4 أبريل. ليش؟ تم استهداف الميناء زي ما يتذكر الجميع الثلاث اللي فات 4 قذائف، والجيش الوطني تبناها بوضوح وقال فعلا نحن استهدفنا ميناء طرابلس التجاري. ولكن الشيء المهم اللي صار انه صار تضارب كبير في مساله التصريحات هذه كلها. الجيش قال نحن فعلا استهدفنا الميناء وكان في نشاط عسكري ونحن استهدفناه وبكل وضوح. هذا كان تعليق القياده العامه مباشره. طبعا زي ما تابع الجميع الصوره هذيك اللي انتشرت والدخاخين اللي طالعه من ميناء طرابلس، والجميع قاعد يعلق على الموضوع، ما فيش حد عارف شو ساير. وغسان سلامه طبعا طلع في مؤتمر صحفي وقال هذا خرق للهدنه وندد بالموضوع الى اخره، وهذا يهدد الهدنه ويهدد وقف اطلاق النار. والقياده العامه طبعا قالت نحن فعلا وجهنا ضربه عسكريه لمستودع اسلحه وذخيره في ميناء طرابلس عشان نحن نضعف الامكانيات القتاليه بتاعت المجموعات المسلحه واللي هي تدعم في ايش؟ في فايز السراج. كويس. بعد هذا القصه هذه طلعت المؤسسه الوطنيه للنفط. انا قاعد نراجع معكم الان في الامور لان في جدل كبير ساير، وقنوات 218 دارت سبق مهم جدا فيه. المؤسسة الوطنية طبعا للنفط أعلنت وقالت نحن أخلينا كل ناقلاتنا في ميناء طرابلس بشكل عاجل، وألغينا كل عمليات التفريغ، والقذائف هذه كانت حتكون فيها كارثة بيئية ومش عارف شنو، والناقلات محملة بغاز الطهي إلى آخره. والجميع أدانت البعثة الأممية والمؤسسة الوطنية للنفط، الجميع أدان الدكتور غسان سلام طبعا وحكومة الوفاق. لكن صارت مشكلة، حكومة الوفاق وزير الداخلية قالوا إن 3 مدنيين قتلوا. هذا طبعا فجر الخلاف من جديد بين فتحي بشاغة والنواصي. طلعوا النواصي وطلع محمد بذراع اللي حذف المنشور بعدين وقال معقولة يعني فتحي بشاغة تقول مدنيين وانت عارف ان نحن اللي قاعدين نؤمنوا في الميناء، وانت اظن 3 اللي سقطوا من مجموعتنا، اظن عسكريين وضباط زي ما هو يصف فيهم محمد بذراع او الصندوق. فصار وتفجر الخلاف بينهم وصار جدل كبير. وسط كل هذا الجدل اللي صار، قنوات 218 في موقعنا وفي مساحاتنا الإخبارية خذينا خبر حصري وخاص، تفاصيل حصرية عن حقيقة الضحايا وعن حقيقة استهداف الجيش الوطني لميناء طرابلس الثلاث اللي فات. وقلنا في الخبر إن اللي سقطوا 3 قتلى منهم ضباط أتراك، واحد منهم برتبة عالية، وإضافة إلى مقاتل سوري. الكلام هذا الكلام هذا لقنواتنا، قنوات 218 على مواقعنا الرسمية، منصاتنا الرسمية، وعلى التلفزيون طبعا زي ما تابعتوا. صار جدل كبير طبعا، في ناس تشكك، الناس اللي هم يعني عندهم مواقف سياسية إلى آخره. مشات الدنيا في حالها، وبعد 3 أيام رجب طيب أردوغان يؤكد مقتل جنود أتراك. بعد 3 أيام تحديدا أردوغان يقر بمقتل جنود أتراك وين؟ في ليبيا. ويؤكد الخبر اللي انفردنا به، الخبر الحصري، بنفس ما ورد وبنفس العدد اللي يتكلم عليه في البداية ما أعطاش عدد، بعدين أعطى العدد اللي نحن جبناه من خلال مصادرنا الخاصة من عين المكان. طيب صار الجدل هذا إياه الكبير، وفعلا وصحف تركية أيضا بدأت تحكي، وصحفيين أتراك بدأوا يحكوا يضعوا في هوية واسم أيضا القتلى العسكريين الاثنين، وما كان معهم المترجم السوري. وتم الإعلان بالتفاصيل اللي نحن جبناها قبلها ب3 أيام بالحرف من نفس مصادرنا. طبعا راهو نحن قاعدين هنا مش قاعدين نتباهوا بأي سبق صحفي والله معلومات دقيقة، لأن هذا هو شغلنا الأساسي. هذا ما هوش يعني مجال لأن واحد يتباهى به، هذا هو الشغل الصحفي، يحتم عليك أن يكون عندك سبق صحفي، معلومة دقيقة، معلومة صحيحة. هذا هو الشغل، وظيفتنا نحن نقدم لكم المعلومات الدقيقة والحقيقية من المصادر الأصلية. هذا هو الطبيعي،
هذا هو الشغل الطبيعي الصحفي، أنك تقدم للناس المعلومات الحقيقية. فعلى سيرة السفن هذه اللي قاعدة تشيل في سلاح وتجيب في سلاح، وعلى سيرة السفينة هذه اللي قاعدة الآن موجودة عند الطليان ودايرين تحقيقات كبيرة وبيعرفوا طبيعة الوجهة هذه، ما اللي يعطي في الأوامر، شنو هي طبيعة التنسيق، لأن الطليان الآن يشتغلوا طبعا يشتغلوا على مسألة تطبيق نتائج برلين عمليا. نحن الآن عاد انتقلنا من برلين اللي هو نظري والبيان الجميع وافق عليه، والأوروبيين الآن قاعدين يشتغلوا على مسألة مراقبة تدفق السلاح بحرا وجوا. هذه كلها نقاط مهمة. قبل ما نمشوا للمؤتمر الصحفي بتاع اللواء أحمد المسماري الناطق العام باسم القيادة العامة للجيش الوطني، نبغى ناخذ خبر آخر مهم جدا ولها علاقة بما يحدث. طبعا الأمور كلها مترابطة ونحن قاعدين نسأل كلنا، بس تكلمنا واجد وحكينا على جنيف وحكينا على مطالب المجلس الأعلى للدولة. خالد المشري اليوم مصرح، رئيس مجلس الدولة الاستشاري، مصرح تصريحات عن البعثة الأممية، ونقرأ لكم التصريحات بالحرف ونعلق عليهن نشوف خالد المشري شنو يقصد، شنو هي الأبعاد السياسية إذا في أبعاد سياسية لتصريحات خالد المشري. قال رئيس مجلس الدولة خالد المشري في كلمته أثناء الجلسة التي انعقدت السبت أمس إن المجلس علق مشاركته طبعا زي ما ذكرنا بسبب أن الشروط غير متوفرة، الشروط الموضوعية غير متوفرة بالنسبة لهم. وأوضح المشري أن المجلس يتعامل مع البعثة كوسيط لتسهيل الحوار بين الليبيين، رافضا محاولات البعثة إدارة الأزمة، مؤكد أنه لن يقبل أن تدار الأزمة من غير الليبيين. ما تعرف شنو تقول بصراحة لما تجد مسؤول ليبي أو سياسي ليبي متصدر للمشهد، خصوصا السياسيين اللي أنتجهم الاتفاق السياسي، يقول لك نحن لا نقبل أن تدار الأزمة من غير الليبيين. يعني هو كلام يضحك شوية، أو كلام يضحك واجد، أو كلام مرات ما لهش معنى. ما هي الأمور كلها تدار من غير الليبيين، يعني بفضل العباقرة السياسيين الموجودين عندنا. أعتقد أن ما عادش يخفى على حد أن السياسي الليبي ما عادش أصبح يمتلك زمام أمره، خيوط اللعبة كلها طلعت برا من ليبيا. ما فيش سياسي ليبي يقدر يحكي لك على سيادة الآن، والله يقول لك إرادة ليبية، خصوصا أن الأجسام السياسية ضيعت الوقت بصراحة، ضيعت الوقت في اتفاق الصخيرات وضيعت الوقت في حوارات تونس، تحديدا مجلس الدولة ومجلس النواب اللي قاعدين يزيدوا على البعثة الأممية وعلى غسان سلامة. والله الشغل اللي دار غسان سلامة ما داروش 1% منه. جماعة المجالس والطبقة السياسية الليبية اللي قاعدة تزايد على عمل البعثة الأممية، إدارة الأزمة ما إدارة الأزمة. فاهم الأمور كلها تدار من برا، ما الهدنة اندارت من برا والدنيا كلها اندارت من برا. في حد يقدر يدير حاجة جوا ليبيا بإرادة ليبية؟ ما نضحكوش على بعضنا عاد. لكن قصة المزايدة على عمل البعثة الأممية هذا شيء غريب. يعني غسان سلام الراجل لا يرقد ولا 24 ساعة قاعد في القصة الليبية هذا، أكثر مبعوث أممي قاعد الآن يقاتل في الموضوع هذا. وفعلا هي وظيفة البعثة الأممية اللي هي مسألة الدعم السياسي، لكن أنتم ما دعمتوش، ما درتوش أي شيء، لا في حوارات تونس ولا في جولات الحوار اللي بعدها، وواضح حتى في جنيف نفس اللقطة، نفس الكيفية بالضبط ونفس السلوك. بل إن اللي الشك بين اللي قاعدة تندار الآن من الأجسام السياسية سواء البرلمان أو حتى مجلس الدولة تحديدا، هذه الشك بنا تذكرنا بال 2014 بالضبط. آخر تصريحات لمجلس الدولة هذه تخلينا نتذكروا اللي صار في 2014. الناس هذم يبوا يضمنوا مناصب سياسية واضحة اطلاقا، ما لهاش علاقه لا بضمانات وطنيه ولا بقضايا عليا ولا مصلحه وطنيه عليا ولا غيرها اطلاقا. لما تجد اجسام مصره على الاتفاق السياسي، مصره على شرعيتها بس، او يقدروا يخوفوا فينا عاد بقصه ان هي عليكم يا ليبيين، نحن لو كان نطلعوا من المشهد تنهار الامور. فزعت الفراغ السياسي، فزعت الفراغ السياسي اللي اصبحت شرعيه. ما الاجسام السياسيه في ليبيا الان عايشه على فزعه الفراغ السياسي. تخيل لو ان الاجسام السياسيه هذه ما عادش تكون موجوده، توعى ثاني يوم ما تلقاش الاجسام السياسيه، لا مجلس النواب ولا مجلس الدوله ولا الرئاسي. ليبيا حتمشي نحو المجهول. ما هي ماشيه المجهول بفضل وجود هذه الاجسام السياسيه اصلا، اللي ما لهاش لا رائحه ولا لون ولا طعم، فساد سياسي واداري ومالي وفقط من غير اي معنى. قبل ما نمشوا الى المؤتمر الصحفي اللواء احمد المسماري، في تصريحات خاصه وحصريه لنا من مدير إدارة التوجيه المعنوي عميد خالد المحجوب. سألناه فيها، تكلمنا على مسألة
ونحن نحكوا على قضية السلاح اللي يوصل إلى ليبيا مستمر، والتصريحات القيادة العامة للجيش الوطني أن السلاح قاعد يصل وما زال مستمر في الوصول إلى ليبيا وإلى العاصمة طرابلس، يوصل إلى ميناء مصراتة. قضية السفينة اللي احنا تكلمنا عليها واللي فيها سلاح واللي موجودة في إيطاليا. قبل ما ناخذوا لواء العميد خالد المحجوب وتصريحاته الخاصة، خلونا نمشوا الآن بشكل عاجل إلى المؤتمر الصحفي للواء أحمد مسماري الناطق باسم القائد العام للجيش الوطني، نشوفوا شن عنده اليوم وشن هي المستجدات على مستوى عسكري وعلى مستوى ميداني. ندعو ونحيي حقيقة بواسل القوات المسلحة الذين متواجدون الآن في خنادق الكرامة في كل مناطق التماس مع المجموعات الإرهابية. كما نرفع إليكم تحيات سيدي القائد العام المشير أركان حرب خليفة أبو القاسم حفتر وكل رفاقه وأبنائه في المؤسسة العسكرية الليبية. هذا المؤتمر لن نطلع عليكم كثيرا، ولكن سنطلعكم على آخر التطورات في الجانب العسكري، وخاصة فيما يخص اختراق الهدنة المعلنة من يوم 12/1 الماضي. طبعا أنتم كلكم تعرفوا أن يوم 12/1 الساعة 12 في الليل أعلنا القبول بهدنة مؤقتة في مدينة طرابلس لإعطاء فرصة لبعض المساعي وبعض الدعوات للتهدئة وللذهاب إلى الحوار من أجل إنهاء الأزمة، بالرغم أن قناعة القيادة العامة للقوات المسلحة وقناعة الشعب الليبي، وهذه قناعة تم التأكيد عليها في بيان أعيان وحكماء والنخب الليبية في مدينة ترهونة، أن المشكلة في ليبيا ليست مشكلة سياسية أو مشكلة اقتصادية مثل ما يروج البعض، بل هي مشكلة أمنية. دائما نقول أن المشكلة في ليبيا مشكلة أمنية، المشكلة في ليبيا مشكلة إرهابيين تغلغلوا داخل الأراضي الليبية، المشكلة في ليبيا مجرمين تسلطوا على مصادر السلطة وعلى الأموال وعلى مقدرات الشعب الليبي وأساءوا ليبيا وأساءوا لكثير من الناس ضيوف ليبيا. المشكلة في ليبيا مشكلة سلاح منفلت، فوضى أمنية عارمة. المشكلة في ليبيا مؤامرة كبيرة جدا نحاول التصدي لها من أجل إرجاع هيبة الدولة ومن أجل إرجاع الدولة إلى وضعها الآمن الطبيعي. القيادة العامة تقدم في تضحيات جسام، تقدم في أبنائها قرابين للحرية وقرابين للكرامة وقرابين للسيادة والاستقلال، تقدم في أبنائها بتضحيات جليلة جدا. نحيي كل من شارك في هذه المرحلة الحاسمة من تاريخ الوطن. لازلنا أيها الأخوة لحتى هذه الساعة نسير في اتجاه الدعوات الداعية إلى السلام، الداعية إلى الاستقرار، الداعية إلى التهدئة، الداعية إلى الذهاب للحوار، ولكن نحن نعرف تماما أن كل هذه الجهود ستواجهها عقبة كبيرة جدا، وهي عقبة الميليشيات وعقبة المجموعات المتطرفة في ليبيا. وبالتالي رأيت في هذا المؤتمر أن أوضح هذا الجانب، هذا جانب مهم جدا. في ليبيا هناك تنظيمات إرهابية متطرفة، تنظيمات تعتبر كل العسكريين في ليبيا وكل رجال الأمن وكل رجال الشرطة وكل رجال الإعلام وكل القضاة وكل مكون الدولة هم مرتدين، ووجب قطع رؤوسهم ووجب حرق بالنار ووجب تقطيعهم ووجب قتلهم ووجب خطفهم وتعذيبهم. بالإضافة إلى هذا الإرهاب يحاول الآن هذه التنظيمات الإرهابية تحاول السيطرة على ليبيا وجعل ليبيا قاعدة انطلاق إلى دول الجوار وإلى حتى أوروبا، وإلى السيطرة على حوض البحر الأبيض المتوسط، الانطلاق إلى أفريقيا، باعتبار ليبيا تشكل بوابة مهمة جدا على الدول الأفريقية. إذا كان العالم والمجتمع الدولي والدول التي الآن تتدخل في الشأن الليبي، إذا كان هذه الدول جميعا ترى أن هذه التنظيمات يمكن التعايش معها، أعتقد أن هذا نوع من الخيال، لا يصدق أبدا أن تتعايش دولة مع إرهابي يقطع الرأس ويفجر الملايين ويفجر البيوت ويفجر المدارس ودور العبادة وغيرها من هذه الأمور. نحن في بنغازي وفي درنا وفي جدابيا وفي طرابلس رأينا جرائم كبيرة جدا، يعني جرائم ضد الإنسانية، جرائم حرب، ولكن هؤلاء لا تنطبق عليهم هذه المسميات باعتبارهم لا يحترفون
لا بجرائم القانون الدولي الإنساني ولا بالقانون الدولي ولا باتفاقيات جنيف، ولا يحتدون حتى بالعادات ولا بالتقاليد ولا بالدين. مجموعات تم السيطرة عليها فكريا وتم توجيهها فكريا نحو الدمار ونحو الهلاك ونحو الفناء، والقوات المسلحة تحارب في هذه الفئة. الفئة الثانية وهي فئة خطيرة جدا هي فئة الجريمة، المجرمين الذين لديهم سوابق جنائية، لديهم سوابق أخرى، تورطوا في دماء بعد 2011، تورطوا في سرقات، تورطوا في إنهاك الدولة، في تعريض الأمن القومي للخطر. هذه مجموعة أخرى، هذه الميليشيات حقيقة يجب القضاء عليها. المجلس الأمن استمع إلينا مرة في هذا الجانب وصنف بعض الأسماء إرهابيين مثل البيجا والفار والعم، وهذه المجموعات تم تصنيفها إرهابيين ومجرمين مطلوبين للعدالة الدولية. كذلك هناك ميليشيات أخرى وهي ميليشيات جهوية، ميليشيات مناطقية. هذه الميليشيات يمكن أن يوضع لها حلول مثل ما وضعنا الحلول كثير من الميليشيات في بنغازي، أما بالإدماج في القوات المسلحة أو التسريح أو بالتوجيههم نحو حياة أخرى، نحو مطامع أخرى، ولكن هذا جانب آخر. اليوم هناك كثير من وسائل الإعلام وكثير من المتحدثين في الشأن الليبي سواء على مستوى دول ومستوى قيادات دول يتحدثون بالطرفين المتحاربين المتصارعين. لا، ليس الطرفين متحاربين، يوجد طرف الشعب الليبي رأيتموه في ترهونة وقبله في بنغازي سيدي خليفة. رأيت هذا الشعب الذي اجتمع بهذه العظمة وبهذه القوة رافض الإرهاب، وهو مكلف القوات المسلحة، وهو من خول الجيش الليبي بالمضي قدما في هذه المعركة، وبين متطرفين إرهابيين. يعني نحن مللنا حقيقة ونحن نعرض في صور الإرهاب وفيديوهات الإرهاب، ونعرض سواء في الإعلام سواء في ندوات خاصة سواء في لقاءات مع قادة نعرض في هذه الأشياء. أعتقد من المحبط جدا أن يتم وصف الحالة بغير الوصف الحقيقي. السيد رسول سلامة لحتى هذه الساعة يسير في هذا الاتجاه، سنعود إليه بعد قليل يعني. ولكن نحن ذهبنا إلى الهدنة مقتنعين قناعة كاملة أن الوضع في ليبيا لا يحل إلا بالقضاء. هناك مجرم في الشارع، إرهابي في الشارع، لا يمكن يسلم نفسه لا للدولة ولا لغير الدولة ولا للقانون، لأن بعدين حيكون مصير السجن. وبالتالي هذا المجرم لا يمكن أن يكون جانب في أي حوار، هذا المجرم لا يمكن يكون طرف مع عسكري محترف ولا رجل شرطة محترف ولا رجل أمن محترف ولا مواطن صالح، لا يمكن هذا المجرم يكون طرف معاه. هذا المجرم مكان السجن يعود إلى الكويفية ويعود إلى سجون طرابلس وغيرها من هذه السجون. وعليه نحن في القيادة العامة لازلنا لحتى هذه اللحظة نحترم في تعهداتنا بالهدنة، وليس وقف اطلاق النار، هي هدنة مؤقتة. هذه الهدنة تعطى من أجل الوصول إلى مرحلة أخرى. المرحلة الأخرى هي إقرار وقف اطلاق النار، والذي الآن تعمل عليه الأمم المتحدة في جنيف من خلال 5+5. حقيقة أنا لم أتحدث في هذا الجانب من قبل، وأتت كثير من الأسئلة والاستفسارات سواء من وسائل الإعلام سواء من المواطنين سواء من نشطاء سياسيين وحقوقيين وقانونيين وغيرها. ولكن اليوم سأعطيكم لمحة بسيطة جدا على بعض شروط القيادة العامة للمضي قدما في الحوار. وهذه الشروط ليست شروط حقيقة، وهي ثوابت وطنية. كل ليبي حر وشريف، وكل ليبي يريد السلام ويريد الأمن ويريد الاستقرار لليبيا ويريد التقدم ويريد يشوف أبنائنا في أحسن مدارس ويشوف أحسن مدن ويشوف، كلها حيؤكد على هذه الثوابت. هذه تعتبر ثوابت وطنية، محاربة الإرهاب والقضاء عليه. هذا ثوابت ليست وطنية، بل هي ثوابت قومية وثوابت دولية. هناك دول الآن تنشئ في تحالفات من أجل محاربة الإرهاب. نحن نريد حماية أبنائنا، حماية أنفسنا، حماية مكتسباتنا، حماية بلادنا من الإرهاب، من داعش ومن تنظيم القاعدة ومن غيرها من هذه التنظيمات الإرهابية والأخوان المسلمين. في بعض الدول لديهم تعايش مع الأخوان المسلمين، لأن الأخوان المسلمين في هذه الدول لم يرفعوا سلاح،
ولكن في ليبيا الأخوان المسلمين رفعوا السلاح لأنهم مجرمين أصلا بالطريقة، هم مجرمين، وبالتالي رفعوا السلاح من اليوم الأول في هذه المعركة، وقتلوا الكثير من الليبيين وشردوا الكثير من الليبيين، وتحالفوا مع تنظيم القاعدة في 2011 وفي 2012 ودخلوا البرلمان وسيطروا على القرار السياسي في المؤتمر الوطني العام في تلك الفترة، وبالتالي هم جزء من هذه المجموعات والتنظيمات الإرهابية. نحن وقف اطلاق النار لازلنا نسير ونمضي عليه، ولكن بشروطنا. نتمنى من الاخوه المتعاطين مع الموقف ان يتم الوصف بوصف صحيح اولا، ثانيا ان يعطونا حقوقنا كشعب كدوله. عندما نقول شروط او نقول ثوابت وطنيه لا يمكن التنازل عنها، يجب ان يحترموا هذه الثوابت. الحرب على الارهاب هذه من الثوابت الوطنيه، هذه من الثوابت الامنيه الوطنيه. كذلك سحب الإرهابيين الأتراك سواء من الجيش التركي، سواء من إرهابي سوريا، من إرهابي جبهة النصرة، من إرهابي القاعدة. أي إرهابي قامت تركيا بنقله إلى ليبيا يجب أن ينسحب، تم سحبه إلى تركيا وبإشراف الأمم المتحدة تحمل مسؤوليته في هذا الجانب. سحب كافة السلاح والعتاد التركي الموجود الآن في القاعدة التركية، قواعد التركية في مصراتة وفي معيتيقة. تقريبا هذا شرط كل الليبيين متفقين عليه. كذلك حقيقة هذا شرط مهم، وهو وضع كل التدابير العاجلة وتدابير القابلة للتنفيذ والتي لا نقاش فيها، وهو حل الميليشيات المسلحة. لا يوجد سلاح في الشارع إلا سلاح القوات المسلحة وسلاح رجال الأمن والشرطة، وحتى رجال الأمن والشرطة حسب واجباتهم وحسب مهامهم، وكل شعبة لديها تسليح خاص بها. ما عدا ذلك من غير الصحي أن يكون هناك سلاح غير شرعي في الشارع يستخدم للجريمة ويستخدم لارتكاب أفعال شنيعة ضد المواطنين. اليوم مثلا أعطيكم اليوم في تقريبا في منطقة تسليط ألقى القبض على دكتور في الجامعة وتهديده من أجل تغيبه عن العمل حتى يتم تعطيل الدراسة ونقل الطلبة إلى الجبهات. هذا أمر خطير جدا. من أعطاك أنت تتحدث مع الدكتور أستاذ في إحدى الجامعات وأهم الجامعات الليبية، لكن قوة السلاح الغير منضبط، السلاح الذي لا يلتزم بالقانون هو اللي أخذ هذه القوة. الآن المجتمع الدولي وخاصة الأمم المتحدة وخاصة السيد غسان سلامة والأتراك يدعمون في هذا السلاح الخارج الشرعية باعتباره طرف في النزاع، وهذه مسمية غلط ونعود إلى توصيف الحالة. كذلك الشأن الليبي، إذا كان اتفاقية جنيف هو حوار ليبي إذن هذا جزء من المؤتمر الصحفي اللي نطق باسم القائد العام للجيش الوطني اللواء أحمد المسماري. تكلم وذكر بموقف القيادة العامة دائما اللي هو أو رؤيتهم للموضوع، يشوفوا أن الأزمة هي أزمة أمنية وبالتالي تتطلب حل أمني، الأزمة ما هيش أزمة سياسية واقتصادية زي ما قال اللواء أحمد المسماري. تكلم على أن الجيش الوطني ماشي في مسألة الهدنة مش وقف إطلاق النار، وحاول أن هو يؤكد أن له في فرق بين هدنة مؤقتة بناء تنقلنا إلى مرحلة أخرى وفيها شروط محددة عشان ننتقل إلى وقف إطلاق النار. من ضمنها طبعا كرر مطالب القيادة العامة للجيش الوطني اللي هي سحب المرتزقة السوريين الموالين لأردوغان وسحب العسكريين الأتراك الإرهابيين زي ما وصفهم القائد العام للجيش الوطني الناطق باسم القائد العام للجيش الوطني. المطالب هذه وأن الأمم المتحدة المفترض أن هي تشرف على سحب المرتزقة وعلى القوات التركية اللي هي موجودة في طرابلس واللي دايرة قواعد عسكرية في مصرات وطرابلس زي ما وصفها أو بحسب وصف الناطق باسم القائد العام للجيش الوطني اللواء أحمد المسماري. درنا لقاء خاص قبل كم ساعة في دقيقتين 3 دقائق نبغى نسمعه رأي مدير إدارة التوجيه المعنوي عميد خالد المحجوب في مسألة المرتزقة اللي يصلوا والمقاتلين الأجانب اللي هم يصلوا إلى ليبيا، وأيضا حتى مسألة شحنات السلاح اللي تجي عبر السفن للموانئ في المنطقة الغربية. نشوف رأي عميد خالد المحجوب ونرجع من جديد للتعقيب. طبعا زيارتنا للمحاور بناء على تعليمات سيد القائد العام، نتابع في المحاور، نتابع في جنودنا، في ضباطنا، في شبابنا المساند. طبعا قواتنا نحييهم، يعني ملتزمين بوقف اطلاق النار، ولكنهم يتوقون للانطلاق باكمال المهمه. انا شخصيا الجنود ابلغوني والضباط وضباط الصف قالوا ان ما يحدث الان بالفعل
نحن قادرون على حسم المعركة، قادرون على الوصول إلى ما تبقى من كيلومترات داخل طرابلس، قادرون على القضاء على ما تبقى من ميليشيات وما أحضر من مرتزقة، ولا ننتظر فقط في تعليمات القيادة العامة. المحاور وشبابنا وفي الجبهة في داخل طرابلس، زرت صلاح الدين، زرت مشروع الهضبة، زرت أبو سليم، زرت المناطق المسيطر عليها من قبل قواتنا أو التي تتواجد فيها قواتنا المسلحة. وفي الحقيقة المسألة لا تتعدى فقط الأمر باستكمال المهمة، وعندها ستجدون طرابلس وكل مدن ليبيا بإذن الله قد تحررت وتحققت السيادة. موقفنا من وصول المرتزقة والأسلحة والأتراك إلى طرابلس وضحها أعلن عنها سيادة القائد العام بالواضح. قال أن نفق صبر القوات المسلحة بدأ ينفذ، والعالم يشاهد هذا الخرق المستمر بالنسبة لتركيا، وأيضا بالنسبة لخرق وقف إطلاق النار على الأرض. لم يقف إطلاق النار أبدا، كل يوم قواتنا تتعرض للقذائف والمدفعية الثقيلة الهاوتزر، وأيضا القذائف الهاون، ولا زالت قواتنا تحت بند التعليمات إيقاف إطلاق النار. كل ذلك أظهرنا من خلاله انضباط المؤسسة العسكرية، وأظهرنا من خلاله ما عليه المؤسسة العسكرية من التزام بما تقرره القيادة العامة. لكن أن نبقى هكذا ويبقى العالم يشاهد ويتفرج على ما يحدث، هذه مسألة أعتقد أنه لا ترضي أحد. القبائل الليبية فوضت من خلال ملتقاها العام القوات المسلحة باستكمال المهمة. نحن في داخل طرابلس بقي كيلومترات في داخل طرابلس فقط حتى ننجزها ونكمل ما تبقى. بالنسبة للميناء طبعا لدينا عيوننا، لدينا وسائل رصدنا المختلفة سواء كانت على الأرض أو كانت بطرق أخرى. طبعا لا نريد أن نفصح عن وسائل معلوماتنا، ولكن نحن نعلم ونعرف ونتابع ونرصد، وتصل إلينا المعلومات تباعا عن التمركزات وعن الأعداد وعن أين يصل وأين يقف وأين يتمركز وأين يتواجد، سواء الضباط الأتراك أو سواء الخبراء الذين حضروا أو حتى المرتزقة السوريين. ونقول للمرتزقة السوريين وكل من حضر إلى ليبيا أنكم ستكونون في مقبرتكم إن شاء الله إذا لم تغادروا هذه البلاد، فإننا لن نتوانى على إكمال المهمة. ولا يغركم نظرات أهالي طرابلس الآن الصامتة، غدا ستكون هناك لغة أخرى وربما تتعرضون إلى مذبحة في طرابلس، وأنصحكم أن تغادروها اليوم قبل غد حتى لا تتعرضوا إلى المصير المحتوم لكم وهو القضاء عليكم كما قضينا على ميليشيات طرابلس قبلكم. نعم، تقريبا مع عميد خالد المحجوب مدير إدارة التوجيه المعنوي وموقف القيادة العامة من وصول المقاتلين الأجانب، وأيضا قبل مع اللواء أحمد سماري تكون نحن درنا جولة مهمة جدا على مواقف القيادة العامة للجيش الوطني بشكل شامل على كل القضايا اللي قاعدة تصير، مسألة الهدنة، مسألة وقف إطلاق النار، مسألة السلاح الذي يصل إلى آخره. يبقى في سؤال مهم، أردوغان في اليومين الأخيرات بعد ما هو صرح بوجود أتراك وعسكرية أتراك فعلا قتلوا في ليبيا، والتصريحات اللي جت رسالة للرأي العام اللي هو داخل تركيا زي ما ذكرنا سواء المؤيدين أو معارضين. البعض الآن يتساءل عن موقف مجلس الأمن وعلى موقف الدول الأوروبية وعلى موقف الدول اللي شاركت في برلين، بما أن أردوغان طلع وصرح وقال فعلا عندنا عسكرية أتراك وماتوا في ليبيا. كيف حيتعامل الذراع التنفيذي في للأمم المتحدة اللي هو مجلس الأمن مع هذه التصريحات؟ شنو حيعتبروا وجود الأتراك الموجودين في ليبيا؟ هل جاي ضمن قرارات مجلس الأمن مثلا؟ هل بيصنفوها دولة محتلة؟ البعض يتساءل، لأن لابد أن يكون في تصنيف للوجود التركي في ليبيا، زي من الأمريكان في 2003 صنفوهم قوة محتلة للعراق على سبيل المثال. فالبعض يتساءل يقول وين دور مجلس الأمن الآن؟ شنو هو موقف الدول؟ ما شفناش تصريحات رسمية بخصوص الاعتراف الرسمي أن أردوغان يقول عندنا عسكرية أتراك يقتلوا في ليبيا، وأردوغان ما عندش يعني مشان ليبيا من غير قرارات من مجلس الأمن، من غير قرارات من الأمم المتحدة. تركيا يعني تصرفت بشكل منفرد. فهذا طبعا سؤال للمستقبل وسؤال لكل الدول اللي هي طبعا شاركت في برلين. مراقبين يتساءلوا، الناس اللي شاركوا في برلين والدول اللي هي منخرطة في ملف الأزمة الليبية والدول اللي هي فاعلة في ملف الأزمة الليبية والجميع اللي قالوا نحن مع برلين قلبا وقالبا، وتحديدا الأوروبيين اللي قاعدين يقودوا في المجهود هذا. شنو هي الآليات اللي ممكن يتخذها مجلس الأمن؟ وفي قرار من مجلس الأمن يدعم ال 54 نقطة
اللي جت في برلين، ومن ضمنهم منع تدفق الأسلحة والمقاتلين إلى ليبيا. وعندك واحد من الناس اللي اجتمعوا في برلين قاعد يصرح بكل وضوح يقول لك عندي عسكريين يموتوا في ليبيا. وصلنا إذن إلى نهاية حلقة البلاد الليلة. الشكر طبعا لكم دائما مشاهدينا الكرام، وللتذكير الناس اللي انضموا لنا الآن، بدينا بمسألة الخلافات المتصاعدة داخل تحالف الوفاق، المؤتمر الصحفي اللي كان لوزير داخلية الوفاق المفوض فتحي بشاغة وخلافه مع النواصي والمجموعة المسلحة متاع النواصي، ومرورا بقضية السفن هذه اللي قاعدة كل يوم تزيد، وتقريبا من مرة أسبوع لو تسمع خبر سفينة شايلة سلاح وجايبة سلاح مزورة هويتها، مرة رفع علم لبناني، مرة تكون سفينة إيرانية، مرة تكون سفينة تركية إلى آخره. ووصلنا إلى المشهد الأمني مع اللواء أحمد مسماري، وأيضا التصريحات الأخيرة عميد خالد محجوب اللي تكلم على وقف إطلاق النار، وأن الجيش الوطني مازال ملتزم بمسألة الهدنة، وأن الجيش الوطني يمتلك في معلومات مهمة بخصوص المقاتلين المرتزقة اللي قاعدين يوصلوا. تحياتي أنا خليل الحاسي، وأيضا تحيات فريق عمل برنامج البلاد، نتمنى لكم أمسية طيبة.